سياده المحافظ، اولا مساء الخير، بحييك، بحيي انا الشغل الجميل اللي حضرتك بتعمله. مساء الخير يا فندم، اهلا وسهلا، وده اقل ما يجب يا فندم. ايه اللي حصل النهارده يا فندم؟ والله الحمد لله، هو كان فجر اليوم. هم خلصوا الحجر وبعدين لقيتهم يعني عاوزين يمشوا، طبعا زي ما سيادتك عارف. معالي السيد الوزير الفريق كامل وعدنا طب اتوبيسات. فلقيتهم هم قالوا لا، طب احنا هنجيب اتوبيسات، عاوزين نمشي بسرعه يعني. فقلت لهم طب انا جاي لكم، انتوا مش هتمشوا كده يعني، عاوزين نمشي الفجر واهالينا وحشونا وعاوزين نروح. فقلت لهم لا، هاجي لكم. كويس. فرحت لهم، بس كان معايا حاجه بسيطه، وزي ما حضرتك تفضلت وقلت يعني ما حدش يخش ابدا بيته وايده فاضيه. صحيح. يعني زي ما احنا متعودين. الحاجه الثانيه بس اللي انا عاوز اقولها، والله ثلاثه، انا عاوز اقول لحضرتك حاجه. احنا ما عملناش حاجه زياده عن اللي معمول، لان انا تابعت بعض الحاجات اللي حصلت من بعض المصريين اللي وصلوا يعني الفتره الاخيره. احنا التجهيزات اللي كانت موجوده في المكان، احنا جهزنا تجهيزات، مش احنا جهزناها وانا في 3 ايام، وتجهيزات على فكره مش مبالغ فيها. تجهيزات عاديه، لكن الحقيقه الناس محترمه، والناس ملتزمه، والناس منضبطه، والناس فاهمه ان هي داخله حجر لمده 14 يوم يعني. اللي هو القليل اللي هو محتاجه خلال فتره 14 يوم يكون متوفر. هو عايز سرير نظيف وعايز حمام نظيف وبس، مش عايز اكتر من كده. بالظبط كده يا فندم. وده اللي قدرنا ان احنا نوفره لهم. احنا ما عملناش حاجه زياده. وهم كان في طبعا يعني، انا بشكر طبعا كل يعني الاجهزه التنفيذيه معايا في المحافظه، وبما فيها طبعا مديريه الصحه. كان في متابعه يوميه ليهم صباحا ومساء، وكان في فريق طبي مقيم بيتابع درجات الحراره. والحقيقه من اول يوم لغايه اخر يوم هو ما ظهرش فيهم ولا حاله سلبيه في ال 150 فرد يعني. هايل. فانا رحت لهم وقلت لهم سامحوني لو في اي تقصير في اي حاجه. انا بحيي حضرتك على، لانه ده معنى مهم قوي، لانه وارد يبقى في حاجه في حضرتك كمان كمحافظ بتروح وبتقول سامحوني لو في اي تقصير. ده مهم قوي كمان، بيريح الناس. حتى لو حد متضايق هيقول لك ده المحافظ قال لنا سامحوني. والله انا حتى وانا رايح بسال يعني، انا كنت بسال يوميا في اي حاجه ناقصه الناس. انا ما بروحش يعني ليهم طبعا كل يوم يعني، على حسب. انا بطمن من خلال ان الرجاله بتوعنا اللي بيبقوا موجودين هناك، فكانوا بيطمنوني لي لا الاحوال ماشيه تمام والناس ملتزمه وفي انضباط. فانا برضو قبل ما اطلع كده عملت يعني برضه قلت نسال عشان ما نروحش هناك بس يعني هيعملوا معايا ايه بس لما اروح لهم يعني. ده على اساس انا شفت حاجات ما عجبتنيش على السوشيال ميديا، ولكن انا برضو انا بقول لحضرتك وباكد لك ان الكلام اللي بيحصل دوت يعني مش بعيد عن اللي سيادتك عارفه وانا عارفه. صح. يعني لا يمكن يكون بعيد عن هذا. اللي شفتهم حضرتك دول المصريين اللي بجد. يعني دي ما فيهاش كلام. الهتافات يعني يا فندم، الناس يعني لوحدها تحيا مصر وهتافات واستقبال لحضرتك كمان لما شافوك. والله يا فندم انا نفسي كنت يعني كنت سعيد جدا. وعلى فكره حتى انا ما طلبتش ان حد يعني بمنتهى الامانه حد يصور. ده حتى التصوير يمكن اللي جه لحضرتك دوت يمكن من خلال تليفونات او بتاع يعني حد مزبوط. او يعني احنا جالنا بشكل شخصي بصراحه من احد اللي موجودين اللي كان موجود في ذلك الوقت، وبعته لنا النهارده قبل الفطار، فانا فوجئت بيه بصراحه فعجبني. ايوه يا فندم. فانا الحقيقه كنت رايح فعلا زي ما استقبلتهم وقلت لهم الحمد لله على السلامه، وان احنا زي ما وعدناهم اوفينا بالوعد. وطبعا سيد الفريق اوفى بالوعد وصلوا بيوتهم يعني اطمنتوا انهم وصلوا بالسلامه؟ الحمد لله كله وصل بالسلامه الحمد لله. كلهم فطروا في بيوتهم؟ كله النهارده في بيته ده من الظهر يعني. يعني وصلوا بيوتهم من الظهريه. الاتوبيسات نقلتهم زي ما اتفقنا قبل كده بالمجان. بالظبط يا فندم، بالظبط. كل واحد لغايه بيته. واحنا يعني انا برضه عاوز اقول لحضرتك حاجه. احنا لغايه دلوقتي يمكن استقبلنا 5933 عائد يعني. ده بالنسبه لمرسى علم، بالنسبه لسفاجه، بالنسبه للغردقه.
فاللي يمكن هنتكلم على موضوع العائدين من مرسى علم. اكتر رقم موجود عند حضرتك، اكبر عدد. يا فندم 5933. م. ولسه انا عندي لغايه يمكن اخر الشهر في برضه طيران جاي. انا باخد الجدول اول باول بعد التعديل مع مصر طيران يعني، او مع الخارجيه على حسب ما بيقولوا لنا فين، وبنظبط الفنادق بتاعتنا. سياده المحافظ، قبل ما نروح لمرسى علم وغيره، الاهالي الغردقه لان يوم ما وصلوا كان بعض الناس، وانا طلعت اتكلمت على الهوا في البرنامج وطمنتهم وقلت لهم يا جماعه اهاليكم اللي موجودين دول ما حدش فيهم مصاب، وبالتالي لازم تطمنوا انه ما فيش مرض هيتعدي لاي حد فيكم ولا فيروس هيتعدي، وهم موجودين في العزم مش هيخرجوا، وده اللي حصل. انا هقول لحضرتك حاجه. اهالي الغردقه، وده اللي انا لاحظته خلال فتره يعني وجودي في وسطيهم، هم فعلا عندهم انضباط ذاتي. يعني انا مثلا في ساعات حظر التجول او ما بعد ساعات حظر التجول ما لاحظتش ابدا ان في حاجه كسر لهذا الموضوع تمام. هم كمان عانوا اكتر من مره من احداث ادت الى ان السياحه تراجعت تماما من عندهم. هم عندهم الخبره دي، يعني عندهم الخبره دي، عارفين ان السياحه في يوم من الايام هترجع، وهم معظمهم يعني دخلهم بيقوم وعملهم بيقوم على السياحه. هم حريصين جدا، بيبقوا حساسين جدا على ان بلدهم نفسها تبقى نظيفه جدا، وعلى ان هم يبقوا دايما لو قلنا سياحه يبقوا مستعدين باستمرار. فيمكن المكان اللي كان نازل فيه الناس ديت هو مكان في وسط البلد، فكان متخيلين مثلا يعني ان الناس دي هتتجول في الشارع او هتنزل او كلام من ده. فكان عندهم حته التخوف، لكن طبعا الناس كانوا كمان منضبطين جدا، وهم يعني الموضوع دوت ما خدش مننا وقت، وهم يعني في الاخر حتى انا لقيت ناس كتير بتقول لا ده اخواننا واحنا بنرحب بيهم ومرحبا في اي وقت يعني. هايل. طيب بالنسبه للسياحه الداخليه حضرتك بتتكلم عليها او السياحه بشكل عام، استعداداتكم لعيد الفطر ان شاء الله هل هنفتح بجد، ولا لانه كان امبارح سياده الوزير خالد العناني موجود مع حضرتك موجود مع المستثمرين، هنعمل ايه يا فندم الايام الجايه بصراحه؟ طيب يعني معلش، هو الموضوع هقول لسيادتك حاجه. طبعا انا السيد وزير السياحه يمكن اتكلم فيه واتكلمنا واتناقشنا مع بعض وعقدنا هذا المؤتمر مع بعض. اللي حصل حضرتك هم حطوا قيود شديده الحقيقه من قبل وزاره السياحه ومن قبل وزاره الصحه على الفنادق اللي عندها استعداد. وحضرتك حط تحت الكلمه دي 10 خطوط. انا اعرف ناس قالوا احنا مش مستعدين نفتح دلوقتي، في ناس اعرفهم قالوا لي مش مستعدين. والحقيقه برضو عشان اكون امين مع حضرتك، السيد وزير خالد قال انا مش مستعجل. ليه؟ احنا اتفقنا على اتفاق انا وهو ان الفندق اللي مش هيكون ملتزم بنسبه 100% كويس، وان اللجنه هتقر وتديله الشهاده بان هو يفتح على النمط او على الحاجات اللي تم الاتفاق عليها، الضوابط اللي احنا اتفقنا عليها، سيتم اغلاقه بالتليفون. يعني انا هرفع سماعه التليفون هقول له الفندق ده غير منضبط، هيغلق الفندق. طب المشكله مش في اغلاق الفندق، المشكله في ان الفندق ده لن يعمل لمده عام. يعني يعني ايه يا فندم؟ يعني مش هيشتغل، يعني هيتسحب تراخيصه. يعني اذا حضرتك النهارده كنت اوكي تبقى تمام ومستعد ومستعد تماما لهذا الموضوع، اهلا وسهلا، واللجنه اقرت بهذا والتزمت بكل المعايير اللي حطيتها وزاره الصحه وحطيتها وزاره السياحه، هنبتدي نقول اوكي يشتغل. اذا خالفت هذه المعايير، وزاره السياحه والسيد وزير السياحه، ولان له هذه الصلاحيه بالتنسيق معانا احنا كمحافظه، هنقول له لا في مشاكل في هذا الموضوع، مباشره هيتم اغلاق هذا الفندق لمده سنتين. يسحب منه الترخيص لمده سنتين. وده يعني هو قاله حتى علنا وقدام جميع المستثمرين. نعم. وبالتالي في النقاش بتاع الناس، في بعض الناس لسه مش مهيئه لهذا الموضوع، على اعتبار ان في حاجات مستجده، يعني حاجات هتبقى جديده بالنسبه للناس في الضوابط اللي معمول بيها. نعم.
في حاجات في الفندق هتعمل وفي حاجات لن تعمل داخل الفندق. في نظام مثلا الاوبن بوفيه ده مش هيكون موجود، هيبقى في نظام اخر الاكل والفطار والغداء وغيره. في نظام للجلوس نفسه على الشواطئ. نعم. في نظام للتعامل مع المراكب السياحيه، في نظام يعني النظم اللي محطوطه الحقيقه يعني كلها حاجات جديده مش هتعجب، يعني ممكن تضايق الناس، تخلي الناس تقعد في بيوتها احسن. يعني وممكن ان هو ما تخلوش ان هو يعني ما يعتقدش. يعني بص يا فندم، الرساله اللي انا بوصلها، ما يعتقدش اللي جاي ان هو هيمارس الامور كما كانت تمارس من قبل الكورونا، يعني باسلوب نعم يعني عشوائي. يعني وضع دلوقتي وضع جديد مختلف عن الاول. بالظبط كده، بالظبط كده، وده متفق عليه، وسيادة الوزير حتى قالها يعني، واحنا قلناها، احنا ما فيش استعجال لهذا الموضوع. لما تخلص وتحس انك جاهز لهذا الموضوع، احنا كمان هنكون شهادتك جاهزه، طلعت اتفتش عليك تمام تمام، الاجراءات وزاره الصحه قالت عليها تمام، هنقول اهلا وسهلا وتفضل. لا حضرتك دلوقتي بتقول لي كلام تاني، وكلام انا يعني بحترم هذا الكلام، انه يمكن انا من بدري طرحت الحكايه دي، انا مش مستعجل على هذا الامر. أيوة. برضه لما الاقي حضرتك كده وسياده وزير السياحه بيقول كده النهارده، لانه احنا أيوة. كلنا خايفين على اهالينا. مظبوط. هل حد قال لحضرتك النهارده ان انا هفتح او مستعد افتح، ولا ما جاتلكوش موافقات من اعداد كبيره من اصحاب الفنادق والمستثمرين؟ طبقا للي انا عرفته من غرفه السياحه وعرفته من الساده المستثمرين، لا ما جاتش موافقات وكتير، وما جاتش حجوزات كتير. يعني ما عندوش الحجوزات حتى اللي يعني ولا حتى ال 25%. يعني لا يعني ما جاتش. ما جاتش يعني ده لغايه انا كنت معاهم لغايه امبارح، احنا كنا مع بعض لغايه امبارح. نعم. كتير قال لي لا ما غطتش، يعني ما، وهم الناس بتتكلم بمنتهى الامانه. وبعدين احنا بنتكلم برضو في حاجه تانية، وهي الحاجه الاهم. احنا بنعمل كده ليه يا فندم؟ وده فكر، الفكر عموما اللي احنا متفقين عليه كدوله. احنا بنجرب العمليه ديت كعمليه تمهيديه، علشان اجي لما اقول مثلا بعد شهرين، بعد 3 اشهر، طبقا طبعا للي الدوله هتحدده، ان انا ابتدي اشتغل خارجي، ما يكونش الفندق. لان اللي انا برضو فهمته من الناس المستثمرين، ان الشات داون ده اللي بيتعمل بالكامل للفندق على ما يبتدي يشغل تاني ويبتدي يفتح من اول وجديد، دي بتاخد معاه برضو هو نفسه كاجراءات. يعني بتاخد معاه اجراءات صيانه، واجراءات اعاده تشغيل، واجراءات لتاهيل العاملين والكشف على العاملين. العمليه كبيره مش عمليه صغيره، يعني اعاده تشغيل المنشاه نفسها بتاخد معاه وقت. فانا يعني طبعا انا ما اعتقدش ان هو يلحق حتى التوقيت المحدد له، ويعني انا شايف ان هي هتاخد لها برضو شويه، يعني هتاخد وقت شويه. طيب طمني يا فندم عن باقي اولادنا اللي موجودين واخواتنا وحبايبنا اللي موجودين في بعض المناطق، ايضا مرسى علم وسفاجه وغيرهم اللي عددهم اكثر من 5000. هل ظهر اي حالات بينهم؟ بص يا فندم، في حالات بتظهر بيتم عزلها مباشره، ولكن كتير ولا فرادة؟ لا مش كتير، لا مفيش حالات كتير. يعني يمكن كان من حوالي 3 ايام كان في 3-4 حالات. كانت طياره جايه من واشنطن، يمكن هي دي اللي ظهر فيها 3-4 حالات، وتم العزل يعني ومباشره. والناس على فكره ملتزمه، يعني الناس لا الظهر وهم موجودين في لما وصلوا؟ لا ولا لا على طول اثناء الكشف، يعني اثناء الكشف على طول الكشف. الكشف المبدئي اللي بيتعمل على طول في اللي هي قياسات درجه الحراره على طول، وهم داخلين المطار. وهم داخلين المطار، فده ظهر معه. لكن مفيش لا بس دلوقتي عندنا مشكله، يعني معرفش اكيد اتعاملتوا معاها، انه جايين في طياره وظهر، فاكيد اللي جاي معاهم في الطياره اخبارهم ايه؟ ما انا عندي يا فندم في كل فندق موجود طاقم طبي. الطاقم الطبي ده متابع للحالات اللي موجوده في كل غرفه. يعني كل غرفه حتى هو ده جاي من الطياره، جاي 12 ساعه طاير مع المجموعه مثلا. انا فاهم قصد حضرتك. بالتالي بنعمل يعني وزاره الصحه بالتنسيق معانا بيبقى في بقى سبوت على الفندق ده
بالتحديد. الفريق الطبي ده بقى بيبتدي على طول قياسات حراره، بيتابع الناس، طب في حد ظهر عليه اي حاجه، تحاليل PCR، يشوف يعني، وهكذا. نعم. تبتدي العمليه تبقى فيها تركيز اكتر على، وفي فنادق وطيارات بتبقى جايه بالكامل كويسه ما فيهاش اي حاجه، فبتاخد متابعه، ولكن بتاخد متابعه بدرجه اقل يعني شويه. طياره واشنطن دي اللي اكتشفنا 3 4 حالات مصابه. دي كانت عيله بالمناسبه، يعني كانت عيله واحده، عيلة. يعني عيله مع بعضيها يعني. نعم. فتم العزل والامور ماشيه. طب يا فندم، طاقم الضيافه، الطياره نفسها، ايه الاجراءات اللي تمت بعد كده لما احنا اكتشفنا؟ عملنا ايه كمان؟ طاقم الضيافه اللي اشتغل 12 ساعه دول في الرحله ولا حاجه اتكشف عليهم، برضه طاقم الضيافه بياخد نفس الاجراءات. بيتكشف عليه، وطاقم الضيافه بيبقى فيه طاقم مستعد للرجوع بالطياره على طول مباشره، بيغير، والطاقم الثاني ده بيخش لو في يعني العمليه ديت متنسقه تماما مع السيد وزير الطيران الحقيقه. هل في رحلات تانية اكتشفتوا اصابات، بعض الاصابات؟ لا يا فندم، لا. لا، ما عنديش. يمكن ديت اخر حاجه جات لي، واخر حاجه كانت موجوده النهارده على مكتبي الصبح. انا بتابع الموضوع كل يوم يعني. في رحله كندا اعتقد جايه النهارده عند حضرتك ولا رايح؟ الفجر يا فندم، الفجر ان شاء الله، توصل 6 الصبح ان شاء الله. 6 صباحا. 6 صباحا. ايه الرحلات الثانيه القريبه اللي جايه مرسى علم او جايه البحر الاحمر تحديدا؟ والله حضرتك بتكلمني، والله انا مش في المكتب يعني، لكن انا طيب مطمئن على انا الجدول كمان، المشكله حضرتك يا فندم ان الجدول متغير بشكل غير طبيعي. لان انا مثلا اللي انا اعرفه ان اول واحده جايه المفروض انها هتبقى غالبا دبي. وفي الرياض وفي الكويت. الرياض يعني والكويت. في دبي الرياض، عمان، الكويت. كويس. دول لكن لسه مش قادر اقول لحضرتك الايام، يعني الايام ايه. طيب سياده المحافظ، نقدر خلال الفتره دي، وانتم من اكتر محافظات اللي هي استقبلت المصريين اللي رجعوا من بره، او اللي كان يعني بنقول العالقين، احنا قدمنا لهم ايه يا فندم؟ هل في شكاوى واضحه يعني ولا حاجات فرديه؟ يعني احنا بنتكلم على اكتر من 5000 واحد، بنتكلم على اجراءات مع كل الناس، يعني الناس كلها الحمد لله الامور بالنسبه لهم كويسه، ولا في بعض الحاجات الفرديه اللي نقدر نتكلم عليها؟ بص يا فندم، الحالات اللي يمكن اتشافت واحنا شفناها كلنا على السوشيال ميديا، حالات فرديه. ايوه. وحالات مفتعله. وحالات يعني فيها تعمد للتسخين. والحقيقه انا بنفسي يعني، يمكن احدى الفنادق انا كلمت المدير بنفسي، لان لما لقيت الموضوع كده يعني واخد ابعاد، ورحنا مغيرينهم، يعني غيرنا لهم الفندق علشان برضو يعني نتفادى ان يكون في اي قصور في اي حاجه. نعم. لكن اللي انا باكده لك ان الفنادق والقائمين عليها، والدليل على كده يمكن السيد وزير السياحه لما جه قدم الشكر لجميع الناس اللي قامت بهذا الموضوع، ويعني اقول لحضرتك بنسبه ايه؟ بنسبه 99% ما عندناش شكوى من حد من. طب انا اقول لحضرتك على حاجه، وده حوار ما بيني وما بين السيد وزير السياحه، لو يسمح لي ان انا اقوله على الهواء. اتفضل. انا بقول له طب بقى كده تعملوا كده برضه في مرسى علم؟ يعني هو طبعا صديق وحبيب يعني. فقال لي طب بقول لك انا بقى على حاجه ثانيه. قلت له ايه؟ قال لي الناس كلها مبسوطه بمرسى علم، والناس كلها مرسى علم عرفتها وعاوزه تجيها تاني. حضرتك فاهم المعنى. سياده الوزير خالد اساله في هذا الحوار. يعني انا قلت له انا يعني مرسى علم كده هيبقى يعني مكان بقى بيقولوا عليه ان هو مكان بتاع كورونا، بتاع كورونا وكلام من. قال لي والله معظم الناس وانا قابلتهم عاوزين يروحوا مرسى علم، يروحوا يعني فيما بعد الانتهاء من هذا الموضوع. نعم. ما كانتش معروفه قوي بالنسبه لهم، وهي فعلا يعني مش معروفه لكل المصريين قوي يعني مرسى علم، لان معظم اللي بينزلها زي ما حضرتك عارف اجانب والمان وهكذا. فقال لي يعني هي اتعرفت اكتر وخدت صيت اكتر من قبل كمان الاخوه المصريين. فده دليل على ان ما حدش اثر. انا جالي شكر كتير جدا لناس كتير جدا في فنادق، ويمكن كمان تكون فنادق استاذ احمد ما هياش فنادق يعني
ما هياش حاجات كبيره، حاجات عاديه وحاجات متوسطه وكلام يعني الناس كانت بتشكر بشكل غير عادي من الخدمه ومن الاسلوب، ويعني الحمد لله. بحييك وبشكرك. لواء عمرو متشكر يا حنفي فندم. محافظ البحر الاحمر، كل الشكر لحضرتك وكل الموجودين في محافظه البحر الاحمر، شكرا جزيلا.